قناة حواديت العمدة تقدم من أرشيف المحاكم. من أرشيف المحاكم، برنامج من إخراج خالد منيب. فتحت الجلسة. نادي على القضية رقم 1. القضية جاهزة يا فندم، والجلسة مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل تقول مرافعتها. سيدي الرئيس، حضرات السادة المستشارين، ليس هناك أقبح من الغدر والخيانة. ذلك أن معنى الغدر والخيانة يتضمن يقينا معنى الخسة والنذالة والجبن وإضمار السوء وسبق القصد المؤثم في كل الأحوال. وسيتأكد لعدالتكم من خلال مناقشة وتحليل وقائع هذه القضية أن الجريمة التي ارتكبت هي جريمة ضد كل القيم وكل المبادئ وكل المثل. هي جريمة في حق المجتمع وأخلاقيات هذا المجتمع، وهي أيضا ضد كل مقومات الأمن والاستقرار فكرة وسلوكا تنفيذا وتدبيرا. سيدي الرئيس، حضرات السادة المستشارين، سيتأكد لعدالتكم ونحن بصدد هذه القضية أن الجاني الماثل أمام حضراتكم، ورغم زيف محاولات التظاهر بالوداعة والهدوء والإحساس بالإثم والندم، سيتأكد لكم أنه يحمل في صدره قلبا امتلأ قسوة وحقدا، امتلأ إنكارا وجحودا لكل القيم النبيلة والمعاني الإنسانية، وأنه لحظة اقترف الجريمة كان قد استسلم لشيطانه وأسلمه قيادة، وامتثل لفحيح وسوسته وشرور غوايته وإثم سلطانه. سيدي الرئيس، حضرات السادة المستشارين، لن نطيل كثيرا على عدالتكم، وسندع تفاصيل الجريمة وتتابع الأحداث وغرابة الوقائع هي التي تتحدث إليكم. وفي التفاصيل تحليل واف، وفي الأحداث والوقائع أصدق تعبير وأبلغ بيان، وبهم جميعا تكتمل وتطمئن عقيدة المحكمة عدالة وضميرا. وكما هو ثابت بالأوراق، تبدأ وقائع هذه المأساة مع وصول البلاغ عن مسرح سائق التاكسي المدعو إبراهيم سليمان. الجريمة تمت يا فندم جوه التاكسي زي ما هو ثابت قدامنا. فعلا يا حضرة الضابط، سواق التاكسي بالفعل انقتل وهو في العربية. ومؤكد برضه ان الجريمة اساسا حصلت بسبب السرقة. الثابت فعلا ان إيراد التاكسي غير موجود، والمحفظة مفتوحة ومرمية جوه أرضية العربية. يعني الجريمة تمت بقصد السرقة، مفيش أي احتمال تاني. وجايز جدا تكون لأي قصد غير السرقة. والقاتل قدر يستدرج السواق المجني عليه لمكان بعيد وشبه مهجور تقريبا، واختار المكان والزمان اللي يرتكب فيه الجريمة. مؤكد يا حضرة الضابط، هو ده اللي حصل. وواضح كمان يا فندم إن القاتل كان راكب في الكرسي اللي ورا، وإنه فاجئ المجني عليه سواق التاكسي من الخلف وضربه بآلة حادة. التقرير الطبي بيؤكد إنها مفتاح إنجليزي كبير. المهم دلوقتي يا حضرة الضابط إننا نجمع التحريات عن المجني عليه وعن علاقته بزملائه وسيره وسلوكه بينهم، وكمان بالنسبة لأقرب الناس إليه. المجني عليه ودي مجرد تحريات أولية، كان بيقف بعربيته في الموقف اللي قصاد قهوة برعي. طيب نحاول نعرف من زمايله وأصحابه في المهنة كل شيء عنه. وجايز يكون القاتل بعيد كل البعد عن المنطقة،
مجرد راكب ركب مع المجني عليه، وفي حوادث كتير مشابهة لنفس الجريمة. المهم نبدأ من أول الطريق يا حضرة الضابط. وهو كذلك يا فندم. صباح الخير يا سيادة الوكيل. أهلا أهلا سيادة المقدم. خير إن شاء الله. في تحريات جديدة؟ موجود معانا دلوقتي يا فندم سلامة البرنس. سلامة. وده يطلع مين يا حضرة الضابط؟ ده يا فندم منادي سيارات معروف وقديم في المنطقة، وله معرفة قديمة بالمجني عليه. عنده معلومات عن حاجة بالنسبة للقضية؟ تقريبا يا فندم. يبقى نسمع أقواله فورا. تعال يا سلامة، ادخل يا سلامة. السلام عليكم. تعال يا سلامة. سلامة البرنس مش كده؟ سلامة عبد الحميد سالم، وشهرتي هي سلامة البرنس. أنت تعرف المجني عليه؟ إبراهيم حبيبي الله يرحمه. الله يرحمه بقى سكارة بيه. الأمر لله. في اليوم اللي حصلت فيه الجريمة شفته في اليوم ده يا سلامة؟ طبعا شفته بيه، عطاني سجارة وولع حالي. طيب شفت حد ركب معاه؟ حد معين تعرفه أو فاكر شكله؟ لا أنا شفته قبل ما يطلع بالتاكسي، كان لسه واقف يتحاسب مع ست جليلة صاحبة العربية اللي بيشتغل عليها. يعني التاكسي مش ملك المجني عليه إبراهيم؟ لا، هو نفسه كان يتلم على قرشين ويجيب تاكسي ملك ويخلص من وجع الدماغ بتاع ست جليلة وطولة لسانها. حاكم كان دايما بيتخانق معاها. وفي اليوم ده كان بيتخانق برضه مع جليلة دي؟ ما فيش يوم ما حصلش بينهم خناق على الحساب يا بيه. ست شرانية وكانت بتسرقه، وحلف قدامي انه هيجي اليوم اللي يأدبها فيه. يعني كانت العلاقة بينها وبينه مش كويسة؟ ايوه يا بيه، ما كانوش بيحبوا بعض. وابراهيم الله يرحمه كان ناوي يسيبها ويسيب الشغل على العربية بتاعتها. طيب سمعت كلامهم في اليوم ده كويس يا سلامة؟ أنا كنت واقف بعيد حبتين عنهم، لكن كنت سامع كلامهم. كانت بتقول له إيه وبيقول لها إيه؟ أيوة فاكر كلامهم كويس. كانوا واقفين جنب التاكسي وست جليلة شدته من قميصه وقالت له بقول لك ايه؟ لا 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 لا. انت تصحى فوق لروحك يا ابراهيم. طب ابعدي ايدك دي يا ست جليله. الله، بقول لك ابعدي ايدك. مش انا اللي واحد زيك يضحك عليها ويستغفلها ويسرقها وياكلها كده على عينك. انا مش حرام يا جليله. لا، حرامي و60 حرامي كمان. خلاص يبقى كل واحد مننا يروح لحال سبيله، نتحاسب. وادي العربيه اللي بيني وبينك اسيبها من دلوقتي. مش قبل ما اخد حقي كله. مليم تسرقني وتمشي. لا بلاش من الغلط يا جليله. انا اللي يسرقني وياكل عليا فلوسي اكله اذبحه ادفنه بالحياه. انتي طب ولا 100 زيك يقدروا لي على حاجه كده؟ طيب يا ابراهيم ماشي، بكره تشوف اقدر لك ولا لا. انت هجاصه وكلامك كتير. بكره تشوف يا ابراهيم، بكره تعرف جليله قد كلامها ولا لا يا شاطر. الله، معنى كده انهم وقفوا لبعض وتحدوا بعض. ايوه يا بيه، ده اللي حصل وده اللي سمعته منهم. وجليلة دي ساكنة برضه في نفس المنطقة يا سلامة؟ ايوه يا بيه، بيتها اللي فوق قهوة برع على طول. وتفتكر واحدة زي جليلة ممكن تكون هي اللي ورا الجريمة؟ ممكن تكون هي اللي فكرت تقتل المجني عليه؟ ربنا العالم بقى. الست لسانها متبر منها وشرانية وطول عمرها تمشي في الأذى. لكن بقى الله يرحمه إبراهيم سكارة، لسانه حلو وعشرته حلوة. ربنا يرحمك يا إبراهيم، ربنا يرحمك يا صاحبي. محتمل جدا. ليه لا يا فندم؟ أيوة، لكن السبب اللي يخليها ترتكب جريمة وتقتل مش موجود. لكن برضو الاحتمال موجود يا فندم. على العموم انت استدعيت جليلة ولا لسه يا حضرة الضابط؟ جليلة شعبان عبد الدايم موجودة يا فندم. تدخل حالا ونسمع أقوالها. حالا يا سيادة الوكيل.
اللي كان يا بيه. دلوقتي ما تجوزش عليه غير الرحمة. ربنا يرحمه. كنت تعرفي المجني عليه يا جليلة؟ ايوه يا بيه، كان لا مؤاخذة بيشتغل سواق على التاكسي بتاعي من فترة طويلة مش كده؟ من سنة تقريبا كده يا بيه. لكن العلاقة بينكم كانت سيئة وكلها خلافات ومشاكل. كان الله يرحمه بيكذب عليا كتير. نهايته بقى ربنا يرحمه. كنت دايما بتتهميه بسرقة إيراد التاكسي يا جليلة. يا بيه بقى مفيش لزوم للكلام ده بعد اللي حصل. ايه اللي حصل بينك وبين المجني عليه في آخر مرة؟ في آخر مرة؟ أيوة يا جليلة، في آخر مرة قبل ما ينقتل. هيحصل ايه يعني يا بيه؟ اتخانقتوا مع بعض يوميها يا جليلة. أو كنا كل يوم بنتخانق. في المرة دي انت هددتيه. هددت إبراهيم يعني؟ حصل يا جليلة انك هددتيه. أو كلام بيحصل كل يوم بيني وبينه. طيب تقدري تقولي لنا ايه اللي حصل بالظبط بعد الخناقة اللي كانت بينكم؟ أبدا، كان في زبون واقف مستني يركب. وبعدين؟ قلت له يطلع المشوار وبعدين نبقى نتحاسب لما يرجع. والزبون ده ركب فعلا مع المجني عليه؟ ايوه يا بيه، ركب في العربية وطلعت بيه. طيب شكله ايه الزبون ده يا جليلة؟ فاكرة يعني شكله؟ ايوه يا بيه، ده واحد من الحتة برضه، جدع خطاط ورسام نعرفوه كلنا. طيب اسمه ايه؟ اسمه مجدي الخطاط، مجدي ابو لون. هو كده شهرته كده عندنا. وما شفتيش المجني عليه بعدها يا جليلة؟ لا يا بيه، بعديها عرفت انه انقتل. الله يرحمه. حد عارف بقى ايه اللي حصل؟ لكن برضه ما تجوزش عليه غير الرحمة. ربنا يرحمه. لا مفيش حاجة، مجرد سؤال وتجاوبنا عليه. وانا دوري ايه بس يا سعادة البيه في الحكاية دي؟ انت هتساعدنا يا مجدي، هتساعدنا عشان نعرف القاتل. انا تحت امركم، بس يعني انا هساعدكم ازاي؟ انت ركبت التاكسي مع المجني عليه؟ ايوه، وبصراحة يا ريتني ما ركبت معاه. ركبت معاه من الموقف اللي قصاد قهوة برعي؟ ايوه سعادة البيه. كنت رايح فين يا مجدي؟ كنت رايح فين؟ كنت رايح مشوار، بصراحة كنت رايح للدكتور. ووصلك المجني عليه للمكان اللي كنت رايحه؟ في نص السكة واحد شاور له، القصة ابراهيم واقف له. يعني فيه راكب تاني غيرك ركب مع المجني عليه؟ اهي بقت موضة الايام ده يا بيه. وكان راكب فين؟ يعني ايه؟ مش واخد بالي. يعني الراكب اللي ركب معاكم قعد جنب المجني عليه قدام ولا في الكرسي اللي وراه؟ ركب فين؟ قعد في الكرسي اللي وراه. ايوه تمام كده. طيب كان شكله ايه؟ اكيد شفته يا مجدي. طبعا كان وشه قدامي في المراية بتاعت العربية. تقدر تحدد ملامحه؟ يعني توصفه يعني؟ مش عارف، لكن هو كان اسمر حبتين. وعلى فكرة ايوه افتكرت، طلع كمان يعرف الاسطى ابراهيم الله يرحمه. عرفت ازاي ان الراكب التاني كان يعرف المجني عليه؟ سلموا على بعض كويس قوي، والاسطى ابراهيم كان بيقول له يا صمبو. انت رسام مش كده يا مجدي؟ ايوه سعادة البيه، رسام وخطاط. يعني بحكم انك رسام ممكن يعني تعمل لنا كروكي بشكل وصورة الراكب التاني اللي اسمه انت قلت ان اسمه الصمبو مش كده؟ ايوه يا بيه. طيب حاول تقرب لنا شكله بالرسم. يلا يا مجدي حاول كده. وهو كذلك. اهو كده هو يا بيه. ايوه. عينيه واسعة كده اهو. حواجبه كانت تقيلة كده. وفي جرح قديم على خده اليمين اهو. يعني شكله كده تقريبا يا بيه. ده انت رسام كويس قوي يا مجدي. بس الحظ بقى يا بيه شوية قوي. عاوز اقول مين فيكو نزل قبل التاني، انت ولا السامبو؟ انا يا بيه. يعني انت نزلت من التاكسي قبليه ورحت عيادة الدكتور حلمي فؤاد. كنت حاجز عنده في اليوم ده ويا دوبك لحقت دوري. والسامبو استنى مع المجني عليه في التاكسي؟ لا مؤاخذة، انا نزلت ودفعت الحساب، قريت العداد لقيت الحساب 55 قرش، دفعتهم ومشيت. طيب اتفضل انت يا مجدي، تقدر تمشي. لا سيب الصورة اللي رسمتها للصمبو دي، سيبها وتفضل انت. يعني ما تجيش الا في التاكسي اللي انا راكبه. يا سلام يا ناس، ده حظ ايه ده بس. يا ساتر يا رب على الحظ. اعوذ بالله.
مجدي ده فعلا رسام كويس، قدر يحدد ملامح المدعو السامبو بسرعة غريبة. وأكيد صورة الصامبو المرسومة دي ساعدتكم في التحريات يا حضرة الضابط. مفيش كلام يا فندم. قدرتوا يعني تكونوا صورة كاملة عن الصامبو؟ والصورة مع الاسم ناس كتير اتعرفت عليها يا سيادة الوكيل. يعني أكيد اتوصلتم لمعرفة الصامبو ومكانه وعنوانه. واتضح فعلا يا فندم إنه من الأشخاص أصحاب السوابق وسوء السلوك. يبقى أهمتك بقى يا حضرة الضابط في القبض على المدعو الصامبو. اسمه يا فندم الحقيقي خميس السيد بكري، ومشهور بالسامبو. يا ريت نقدر نقبض عليه في أسرع وقت ممكن يا حضرة الضابط. يوم ولا يومين بالكتير ويكون موجود قدام سعادتك يا فندم. إن شاء الله يا حضرة الضابط. ده مصمم يا فندم على الإنكار. يعني تم القبض على المدعو خميس السيد بكري الشهير بالسامبو. موجود يا فندم، لكن بينكر أي حاجة عن الجريمة. المهم يا حضرة الضابط أقواله قدام النيابة. لاحظ يا فندم إنه من الأشخاص المسجلين خطر. متشكر يا حضرة الضابط. ومع ذلك السامبو موجود دلوقتي وجاهز للتحقيق. يدخل نسمع أقواله. وهو كذلك يا فندم. أني وحش كل سوابق لكن أعمل كده لا. محاولات الإنكار مش هتفيدك يا صمد. أنا ما بكدبش، لو كنت عملت العملة دي كنت قول. أنهي عملة تقصد يا خميس؟ مش برضو اسمك الحقيقي خميس؟ ايوه يا سعادة البيه، خميس السيد بكري. طيب تقصد أنهي عملة بقى يا خميس؟ يا بيه أنا ما قتلتش، أنا مش عبيط ولا لسه جديد في اللعبة، لا أنا متودك وافهمها كويس واعرف القانون ولا أجدع أفندي. قتل ماليش فيه، لكن سرقة ممكن يا خميس، ممكن تسرق. وبرضه لا مؤاخذة لو سرقت ما سرقش 20-30 جنيه من سواق غلبان. انت كنت راكب التاكسي مع المجني عليه؟ ايوه ركبت مع الله يرحمه الاسطى ابراهيم. كانت الساعة كام في الوقت ده؟ مش فاكر، ما بصيتش في الساعة. كنت رايح فين؟ طبعا كنت عارف المكان اللي ركبت عشان توصله. امال يعني هركب لا مؤاخذة اتفسح شوية في التاكسي؟ اتكلم كويس يا خميس. أنا ركبت مع الاسطى ابراهيم في التاكسي وكنا يعني كده بعد العشاء بساعة ولا ساعتين، وكنت رايح اشقر على الجماعة اللي في سيدي بشر وبس. انت نسيت حاجة يا خميس. نسيت؟ لا يمكن انسى حاجة يا بيه في المواضيع اللابش دي. لا نسيت تقول انك ما كنتش انت والمجني عليه في التاكسي لوحدكم ساعة ما ركبت في الاول. ايوه بيه، لا صحيح كان في جدع ليه الدقن وباين عليه لا مؤاخذة ارتست ولا فنان، ونزل من التاكسي ودفع حسابه واستنيت انت مع المجني عليه في التاكسي. والله ما انا واخد بالي مين فينا نزل الاول. اكيد هو اللي نزل الاول، نزل قبليك ودفع حسابه. بقول لكم ايه يا بيه، انا مؤاخذة في الوقت ده ما كنتش صاحي قوي. ايه كنت شارب يعني ولا ايه؟ اول واحد مبتلي باللي بيتوه والسلام. طيب نزلت من التاكسي فين بالظبط؟ نزلت فين؟ نزلت في المكان اللي كنت رايحه يا بيه. ايوه فين بالظبط؟ ولا برضو ما انتش فاكرها دي؟ لا نزلت ورحت شقرت على الجماعه. فاكر دي كويس. ومش فاكر مين اللي نزل الاول، انت ولا الراكب التاني؟ مين يا خميس اللي نزل الاول؟ يا بيه انا بقول اللي حصل وفاكره. انت بتكذب. لا يا بيه، السامبو موت وسمه يكذب. انت اخدت المجني عليه فين يا سامبو؟ هو اللي وصلني يا بيه. فين؟ اتكلم يا سامبو، وصلك فين؟ ماني قلت يا بيه سامبو. ايوه يا بيه. انت رابط ايدك ليه بالشكل ده؟ دي بلا قافيه في الجبس. من امتى؟ من امتى اتحطت في الجبس؟ من 10 ايام. فاكر دي برضو كويس؟ دي يا سعادة البيه ما تاخذنيش. وكنت راكب بيها التاكسي وهي جوه الجبس بالطريقه دي؟ ايوه يا بيه طبعا، بقول لحضرتك من 10 ايام. امال ضربت المجني عليه ازاي؟ ما ضربتوش. لا ما ضربتوش. اعترف يا خميس، اعترف انك قتلت المجني عليه. لا يا سعادة البيه ما حصلش. لكن حصل انك استنيت معاه بعد نزول الراكب التاني واستدركته لمكان انت تعرفه كويس. وفي المكان المهجور ده ارتكبت الجريمة، قتلته وسرقته. سرقت ايراد التاكسي، الفلوس اللي كانت في المحفظة. انا بقول لا يا بيه،
انا نزلت وسألت الاسطى ابراهيم عداده عمل كام. بص في العداد وقال لي هات 30 قرش، دفعتهم ومشيت. يعني انت متأكد انك دفعت قيمة العداد وكانت 30 قرش؟ ايوه يا بيه، الاسطى ابراهيم الله يرحمه اخد مني لا مؤاخذه 3 برايز. ايوه عليا النعمه 3 برايز. برضه دي فاكرها كويس. دي فلوس يا سعاده البيه، ما تاخذنيش. طيب استنى بره انت دلوقتي. ايه يا بيه امشي؟ لا تمشي ايه، انت هتستنى معانا يا خميس. استنى بره يا حضرة الضابط. ايوه يا سياده الوكيل. الجدع ده تشددوا عليه الحراسه. عليا النعمه يا سعاده البيه. قدامي يا سامبو، اتفضل قدامي. وكل ده عشان مش فاكر نزلت الاول ولا نزلت بعدين، لكن معلش عشان خاطر الله يرحمه الاسطى ابراهيم، الله يرحمه بقى ويحسن اليه. التحريات يا فندم مستمرة بخصوص تحديد موقف كل المتهمين. لاحظ يا حضرة الضابط ان الاتهام مش محدد بالنسبة للي سمعنا اقوالهم لحد دلوقتي في التحقيق. مؤكد يا فندم، وجايز جدا يكون القاتل شخص بعيد كل البعد عن الصورة الموجودة قدامنا. يعني لابد يكون في الاعتبار يا حضرة الضابط ان القاتل ممكن جدا يكون في الوقت ده ابعد ما يكون عن الشبهة والتحريات. وابسط احتمال يا فندم يكون المجني عليه ركب في التاكسي راكب غير اللي نعرفهم وغير اللي سمعنا أولهم كلهم. الغريب ان تحرياتك الأخيرة بتؤكد ان المدعو خميس بكري الشهير بالصامبو كان موجود بالفعل عند جماعته، أقصد عند زوجته التانية اللي في سيدي بشر. التحريات بالنسبة للنقطة دي مؤكدة يا سيادة الوكيل. ومع ذلك ورغم تأكد التحريات كل أقوال الصامبو بصفة عامة متناقضة غير مطمئنة. المدعو الصامبو مسجل خطر يا فندم وله خبرته في الإجرام. طيب بالنسبة للمدعوة جليلة والرسام مجدي، أنا يهمني جدا يا حضرة الضابط موقف جليلة. دي صاحبة التاكسي يا فندم. عايز تحرياتك بالنسبة لها وفي نقطة محددة بالذات. أنه نقطة يا سيادة الوكيل؟ بعد ما حصل اللي حصل بينها وبين المجني عليه وسابها وطلع بالعربية يوصل الراكب، ممكن تكون راحت فين بعد كده؟ قصد سيادتك إننا نعرف تحركاتها في الفترة بين طلوع العربية وبين حدوث الجريمة اللي راح ضحيتها المجني عليه؟ فعلا يا حضرة الضابط، هو ده المطلوب. بكرة تكون نتيجة التحريات موجودة عند سيادتك بإذن الله يا حضرة الضابط. يا فندم القضية بتزداد غموض. ثابت بالتحريات ان المدعوة جليلة كانت في بيتها وما اتحركتش خارج المنطقة اللي كانت ساكنة فيها. دي تحريات مؤكدة يا فندم. وثابت كمان ان المدعو خميس بكري اللي هو الصامبو كان موجود في بيت زوجته التانية، وانه اتخانق في الفترة دي مع واحد من السكان وراحوا القسم وعملوا محضر صلح كمان. والثابت كمان يا فندم ان الرسام مجدي نزل من التاكسي قبل الراكب التاني المدعو الصامبو، وانه كان حاجز عند الدكتور حلمي فؤاد في الوقت ده. ده تقريبا موقف الثلاثة اللي سمعنا اقوالهم يا حضرة الضابط. معنى كده ان قاتل المجني عليه ما زال بعيد جدا عن الشبهات والاتهام. شيء غريب جدا. حضرة الضابط. ايوه سيادة الوكيل. لو سمحت لحظة واحدة نراجع سوا الاوراق اللي فيها اقوال المدعو الصامبو. الاوراق هي يا فندم صفحة ايوه صفحة 3 تقريبا، صفحة 3. وريني كده. ايوه هنا. ايوه. يا ترى قدرنا نكتشف حاجة جديدة يا فندم؟ حضرة الضابط، احنا ممكن نقبض على القاتل. سيادتك بتقول نقبض على القاتل؟ مين هو فيهم؟ وادي الاذن بالقبض عليه فورا. يعني القاتل يتم القبض عليه وفي منتهى السرعة يا حضرة الضابط. ما فيش داعي للإنكار لأنك فعلا ارتكبت الجريمة وقتلت المجني عليه. أنا؟ لا ما حصلش. أولا أنت ادعيت في أقوالك أنك كنت راكب جنب المجني عليه في الوقت اللي أثبتت التحريات أنك كنت راكب في الكرسي اللي ورا في التاكسي. أنا كنت قاعد ورا لكن ده أولا بس. أولا. وثانيا الدكتور حلمي فؤاد اللي ادعيت أنك كنت حاجز للكشف في عيادته في الوقت ده وفي اليوم ده بالذات
ما كانش موجود، لأن اليوم ده هو يوم أجازته الأسبوعية. أيوة، لكن الدكتور ما كانش موجود في العيادة في الوقت ده. بس أنا بقى. وثالثا وده المهم، أنت ادعيت إنك نزلت من التاكسي قبل الراكب المدعو الصامبو، وادعيت إنك قريت قيمة العداد ودفعت للمجني عليه 55 قرش في الوقت اللي دفع فيه الصامبو مبلغ أقل 30 قرش. والثابت بقى من معاينة التاكسي وقراية العداد إن العداد كان متوقف عند 55. يعني إيه؟ يعني أنت اللي نزلت من التاكسي بعد الصامبو يا فندم، ويعني أنت اللي استدركت المجني عليه في المكان اللي وقفت فيه العربية، ويعني أنت اللي ارتكبت الجريمة وقتلت المجني عليه وسرقت إيراد التاكسي والمحفظة. أنت تعترف حالا يا مجدي، اعترف يا مجدي. أيوه، أنا قتلت الأستاذ إبراهيم. أيوه، لكن أول ما ركبت ما كانش في بالي حاجة زي دي. بعد العربية ما مشيت، الأستاذ إبراهيم فتح تابلوه العربية، لمحت إيراد العربية كله قدامي. كانت فلوس كتيرة. أنا ظروفي تعبانة، مديون. كنت رايح أستلف قرشين، خطر في عقلي أضربه. أيوه، أضربه بس وأخد الفلوس. واللي شجعني وكبر الفكرة في دماغي المفتاح الإنجليزي اللي لقيته في أرضية العربية تحت رجلي. وأخدت المفتاح وضربته بيه. قلت يدوخ يغمى عليه، لكن بعد ما ضربته الشيطان قال لي طب وبعدين؟ ما هو لما يفوق هيتعرف عليك وهيعرفك وهتبقى فضيحة في الحتة وسين وجيم وبهدلة وأقسام. قلت لا، أخلص منه خالص. واستمريت تضرب المجني عليه لحد ما قتلته. أيوة، هو ده اللي حصل. فضلت أضربه لحد ما اتأكدت إنه خلاص مات، انتهى. أيوة، أنا المجرم. الشيطان ضحك عليا، رماني في النار، عمالي خلاني أنسى كل حاجة غير إني باخد الفلوس والإيراد، خلاني أقتل. أيوة، أنا القاتل، أنا المجرم، أنا القاتل، أنا المجرم. بعد الاطلاع على الأوراق، وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع، وبعد الاطلاع على رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا على مجدي زكي أبو العلا بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة. كتب هذه الحلقة كمال عبد العزيز، من أرشيف المحاكم، برنامج من إخراج خالد منيب.